شحال تيلعبوا بهادي؟ تيلعبوا درهم ياك، تيعطيو درهم، وشنو تتربح؟ 40 ريال. درهم بدرهم. درهم بدرهم، راس براس. ليو، هادشي هادشي ليو. هادشي. هادشي. من عشت 4 الصباح وما حتى 6 العشيه، كاين اللي كيصوم اقسم. راك تتكلم لينا على هادي. خليني راهي ما كتوصل. تصور الفلوس، راك مصور، غادي ندبرو، غادي تصور الفلوس. اطلق مني. قول لينا. راه. السلام عليكم مرة أخرى ومباشرة من سوق المسيرة، غادي نحاول نقول لكم الأجواء ديال سيدنا رمضان. يعني هذيك الفترة اللي تتقرب تاع الفطور، دابا 5:30، يعني باقا واحد الساعة، ساعة وربع تقريبا. شوفوا الأجواء كيفاش تدوز. أزريقة حتى واحد ما ربح. اللعبة علاش؟ عم اللعب علاش؟ انا شنو تيعطي؟ ما عرفتش. ها وحده، المحاولة الأولى. يا زقلها زقلها زقلها. وقف التليفون باش يبان. لا لا والو. اللعب علاش عمي؟ واجي السيد راه بغى يشارك، هذا بغى يشارك، ما تعطيش درهم درهم هكا درهم. شكون اللي بغيتي؟ هذا سير سير خذها، عطيتها لي فابور ياك. كمل 5 دقائق ديالك. كيفاش هذا بهذا؟ ورينا. درهم بدرهم. درهم بدرهم، راس براس. عندنا القمر هنا. ولا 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 اربح القرعة بعدك. ربح قرعه في المناظرة مزيان. درهم درهم، راس براس. لا لا. جات. دير لي والو. خليك كمل، والله تنكمل هذه وغادي نمشي، والله تنمشي. خليه يكمل يا صاحبي. باقي القرعة. خليه يكمل، باقي ما كملش هذاك. اجي شنو انت، اجي معايا انت. هكا درهم ما يبقاش يخرج في عيني. خذ عطية تا هو يلعب على خاطرو. يوسف سير باش نمشي. يلا يلا بيلي يا يوسف. ضرابي والله ضرابي. لا لا غادي. زقلها. هذاك oui خاصك تزكى الخير، ماشي غتزكى الخير. شدها. نستمتعوا بهذه اللعبة ديال هاد السيد اللي صاف سيدنا رمضان. يعني تيدوز c'est une partie de plaisir كما تيقولوا هذوك اللي ورا البحر. شنو بغيتي؟ لعبت انت؟ بغيت تلعب؟ يلا شي واحد هنا درهم. درهم درهم، يلا درهم اللي بغى يلعب. ما عندكش درهم؟ انا نعطيك درهم. قدام بحال. هذا صاحبي غنعطيه درهم انايا. هاك يلا سير عطية يلعب. سير خذ صاحبي هذاك، صاحبي مالك انت، خليه يلعب. اجيبها جيبها انت، قربتي ليها قبيلة. انت ما بغيتش تشارك، انت ما تلعبش، انت ما تلعبش. ها دابا شحال تيلعبوا بهادي؟ تيلعبوا درهم ياك، تيعطيو درهم، وشنو تتربح؟ 40 ريال، 2 درهم، زعما مقاولة مش عباد الله والو. ولا قال يربح القرعة بعدا، القرعة بعدا تيربحها، ما يربحها زعما ماشي من حقه. ياخذ القرعة اللي ربحها. ياخذها، خصو ياخذها. ما وما تيعطيها درهم، تيعطيها 40 ريال. قولبهم. اش بغيتي تلعبي؟ Oui، لو كانت هذه كانت هذه بعض الاجواء. الحلقة راهي هي شفتوا، هذه كانت التي تيجي كل عام في رمضان. هذا تيخدم عاوتاني في هذيك الاعياد المناسبات وداك الشيء، تيسترزق وصافي تيكبر على راسو. صور واحد شوية من الاجواء ديال سيدنا رمضان في سوق المسيرة في الماضي وفي الحاضر، على اعتبار انك انت من الناس اللي الصراحة يعتبرون من سيدي رمضان كان عندنا زين، كان فيه الاحترام، ما كانش فيه المشاكل، كانت الامور الحمد لله كلشي خير. الناس كتصوم 18 16 14 12 ساعة كتصوم في النهار، هذا ولا يصوموا 4 السوايع. بنادم كيترمضن ولا بغى يتضارب ويتساب ويتعيب نضارب على الماكلة. الحمد لله حنا كنا نصوموا 14 16 ساعة في النهار، 17 ساعة و 12 ديال النهار ما كتلحق حتى كيغفر لك الله الذنوب. كتسمى ديك المكانة كديرها تك تك والحلقة ديالك كيلصق، الحلقة كيلصق وهاد شوف ريحه الهواء. كاين اللي كيولي يشلل فمو باش يبقى داك البرودة في فمو. وما اليوم تيبيق تيفوت العصر. اصلا الحال بارد ما كيفيق ما ينعس حتى 4 الصباح وما يفيق حتى 6 العشية. كاين اللي كيصوم اقسم يقول الله اكبر يدير عيني هو معايا هو مع ربط وانا ندير ولا نفعل. ما صمتيها 5 دقائق صمتيها 5 دقائق كاع حشومه كاع. نصومو 16 ساعة نهار مجبد، شهر 7 شهر 6 شهر 8. لا الحالة ديال المسيرة كيف كانت وكيفاش؟ لا هذيك الساعة ما كانتش المسيرة، كانت عاش طيبة وترميله. كلشي كيبيع وشي الخضرة، كلشي يبيع في الشباكيه، شي يبيع في الدائرة. الحمد لله كلها بخير. الدائرة الناعوره الله يرحم الفلوس دايرة. فلوس دايرة. وعندك 600 انت هو المالك السوق. كتقدر السوق كامل ب 600 ريال. وتشرب معاك الشرب في الدار. ديالنا الشباكيه، ديالنا التمر، ديالنا الكرواسه، ديالنا الخبز، العصير، وترد معاك الخير. ودابا سير خاصك 4000 هالعام. عصير خاصك 4000 حتى ديالها 4000 هاجا غلا كلشي غلا، الزيت غلا. شحال هذاك خويا؟ شنو الضرورية كلها غلات. 10 ما يقدش يديروها. شي مسكين تا هو ياكل الحيمه تغل من اللي قلت. والله الا جاهز 400 420 440 ماشي ديال الدرويش باش غيعيش. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا لا مسكين. كان معك كان الحديث شيق معك السي حسن، وجبتي لنا شوية بخير بارك الله مرحبا بك. مبارك عواشك مباركة. الله يبارك فيك اخويا حسن، الله يطول لنا عمرك، الله يطول لنا عمرك ويسهل عليك. ونتمنى انا تنعرفك عرفتي اللي جيت لعندي حيت تنعرفك واحد التاجر تبارك الله، يعني حرايفي الحمد لله، حرايفي من التجار اللي انا حرايفي والله يسهل عليك. النتيجة اللي خرجتي بها الحمد لله، النتيجة اللي خرجتي بها من هاد التجارة الحمد لله بخير ولا خير. الحمد لله. النتيجة انك تلاقاو مع شي ناس يقول الله يرحم لك الوالدين وصي على راسي والخير، تعلمنا منك الصنعة لكن غاديين في طريق خاوية والخير الله تيجي على يدك والحمد لله. الحمد لله والله هذا هو لك. أبو هذا أشكر لكم طيب المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو آخر بحول الله. تبارك الله عليكم. شدا صاحبي انا. يلا بين لي، يلا يلا امير، يلا. ادريس. هاد اللعبة. الله يحفظك، تبارك الله عليك. خويا ادريس، هذه مناسبة تعطينا شي تصريح. هاد اللعبة هادي شحال هادي باش كاينة هاد اللعبة هادي؟ هاد اللعبة زمان. ها؟ قديم. السبعينات. السبعين، يعني من نهار كنا صغار وصافي، انا تزادينا حنا تنشوفوها، وهاد الناس تيمتهنوا هاد اللعب. دابا المشكلة ما تطورات ما والو صاحبي، دير لهم درهم تشارك بها ولا ربحتي. اللي ربحتي. تاخذ درهم اخرى. دابا شي بان لك هذا الظلم ولا لا؟ ليو، ليو، هادشي هادشي ليو. هادشي. هادشي هادشي ليو شاق غضبان. بحال السبع تا ديال بحال السبع، راه فين مشى برك شد عليه زومي قال فيلم تاع هادشي. تفرجنا فيه واحد عارف. داك الكلب اللي هادشي ولا عند زريقه زريقه، بينك غادي تتكلم لينا على هاد خليني راهي ما كتوصل. تصور الفلوس، راك مصور، غادي ندبرو، غادي تصور الفلوس. واطلق مني. قول لنا. راه وقع لي مشكل صاحبي، فهمني حكيم، راه خوتي كيدبروا عليا، قال لك راك انت خدام، فهمتيني بهضرتي ولا؟ كيفاش زعما حيت تيدبروا عليك، زعما انت خدام راك تتصور فلوس، ما غنبقاو نعطيك والو، هذه هي اللي راه ما فهمت. بغيتيش تفهم. فهمني بهضرتي، انا ما خصنيش ندوز انا. انا ما كاينش انت، راه الصوت ديالك شاد عليك، انا انت. دابا ما خليتينيش على وسير الله يسهل عليك. عليك.